ندوزو السيجي التاني اللي هو براتيك 100%، بحيث لوبجيكتيف ديالو هو نعرفو كيفاش نديرو لا ميزير ديال لاسيديتي. اول كيسيون طالبين منا هو الشيما دو سو تيتراج. اشنو غادي خصنا في هاد الشيما؟ غادي خصنا بيغيت اللي تنعمروها بلا سوليسيون تيترون NaOH، غادي خصنا ان بيشير اللي كان انفيرسيو فيه لا سوليسيون تيتري دو كونسونطراسيون انكوني، غادي خصنا واحد لاجيتاتور ميكانيك اللي كيدير لنا الغول ديال لاجيتاسيون، غادي خصنا واحد بي اش ميتري، غادي خصنا واحد الكولورون فينولفتالين. هذه هي الشيما ديالنا كما كتبان لكم في الديسان. قالك كيسيون الثاني نومي لي ماتيريال نيسيسير، غتقول ليه هذاك الشيء اللي عندك في الشيما غتقولوا ليه اشنو محتاج نتا في هاد لي ماتيريال. محتاجين بيغيت، محتاجين بيشير، محتاجين اغلين ميير، محتاجين بيبيت، محتاجين بي اش متر، محتاجين اجيتاتور ميكانيك. كيسيون 3 قال لك دوني لاسيد اورغانيك دومينون. شكون هو الاسيد اورغانيك اللي مسيطر؟ هو لاسيد ايثانويك ولا تيتسمى اسيد اسيتيك. قال لك كيسيون 4 قال لك ديتيرميناسيون d'acidité en fonction de PE هي البريز دي سي en millilitres, de concentration de NaOH, de volume de NaOH et la masse molaire d'acide acétique. On a Ca, la concentration d'acide acétique fois le prise de C égale à la concentration de NaOH fois le volume de NaOH versé. Alors la concentration molaire Ca égale à 6 fois V à la prise de C. Donc avec Ca égale la concentration molaire égale à 1 sur V, avec N égale à la masse sur la masse molaire, et la concentration massique égale à M sur V. Donc on peut conclure que la concentration molaire égale à la concentration massique sur M. Donc la concentration massique sur M égale à la concentration de NaOH fois le volume versé de NaOH sur la prise de C. Alors la concentration massique égale à C fois V fois M, la masse molaire d'acide acétique sur la prise de C. Donc قدرنا اننا نمونطريو بدلالة داكشي اللي en fonction داكشي اللي طالبين منا. في كيسيون 5 غادي ندوزو البارتي براتيك. غدير لا رياليزاسيون ديال 3 اسي اي كالكيل لا موين. غادي دير لا رياليزاسيون لو بروميير اسي، غتشوف شحال ديال الفوليوم فيرسي تفيرسا، غتحط اتنوتي الاس الثانيه كامل كذلك، اس الثالثه كذلك، وغاديفيزي سيغ 3 وغتاخذ هذا هو لا فوليوم موين. Question 6 قال لك calculer l'acidité. عندنا la concentration massique égale à C fois le volume moyen fois la masse molaire sur la prise de C, avec la masse molaire d'acide éthanoïque égale à 60 grammes par mol. Et merci pour votre attention. كنتمنى تكون فتكم et bon courage. إن شاء الله نتمنى لكم التوفيق.